القاهرة تقدم للعيون أسرار مع الليزر الأخضر والمياه الزرقاء، يكشفها الدكتور أسامة النحراوي. الأستاذ الدكتور أسامة النحراوي، أستاذ جراحة العيون بكلية طب جامعة قناة السويس، وعضو الجمعيتين الأمريكية والأوروبية لجراحات المياه البيضاء وتصحيح الإبصار، ورئيس الجمعية المصرية لجراحات العيون بالفيمتو ليزر. دكتور أسامة، ما زلنا نتحدث حول القرنية المخروطية. دكتور، التوجه للكشف في الوقت المناسب بيكون عامل من عوامل الشفاء؟ طبعا القرنية المخروطية زي ما قلت لحضرتك انه مرض منتشر وبيجي في ابتداء من الطفولة وسن الشباب. القرنية المخروطية بتبقى درجات، الدرجة الأولى، الدرجة الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة إلى آخره، وكل مرحلة من دول بيبقى لها علاج. يعني أنا في المرحلة الأولى النضارة حلوة جدا تمشي مع الناس، ممكن تلاقي النضارة نافعة مع عين والتانية بدأت تبقى مش نافعة أو نافعة مع العينتين. أول ما أشخص إن في قرنية مخروطية بحط الإنسان تحت المتابعة، وعلى طول بنقرر له حاجة اسمها تثبيت القرنية. تثبيت يعني ايه؟ اثبت الحالة زي ما هي عشان ما لا تنتقل الى درجات اشد. ده يعتبر عملية ومش عملية. يعني الناس كلها النهارده سامعه عنه، الناس كلها النهارده عارفاه، بس احب الناس تفهم انك انت ما تخافش منه، لان هو ما يعتبرش جراحة او جرح. العملية دي عملية بسيطة، بنحط للانسان قطرة بنج. القرنية بتاعتنا بدي للناس تدبيب، بقول لهم انها تشبه حباية العنب. ربنا خلق لكل حاجة قشرة، حباية العنب لها قشرة، فالقرنية بتاعتنا اللون الاسمر ده، القرنية السوداء دي هي دي عليها قشرة، فبنشيل القشرة دي حتة منها 8 مللي. هي القطر كله بيكون مثلا حوالي 11-12 مللي، بنشيل حوالي 8 مللي. وبعدين بنضع للعين قطرة فيتامين B2. هي قطرة زي الزيت لونها اصفر، بنطفي النور عشان الضوء ممكن يفسدها او يكسرها، ونقعد كل دقيقتين نحط قطرة. المساعد بتاعي وانا لمدة زي 10-15 دقيقة، وكان نجيب اشعة فوق بنفسجية بيسموها الترا فايلوت، نعرض العين لاشعة فوق بنفسجية. فالاشعة الفوق البنفسجية دي بتخلي بعد ما القرنية تشرب الزيت قطرة الفيتامين B2 تخليها تنشط وتطلع لنا ذرات اكسجين نشطة. فهذه ذرات الاكسجين النشطة بتتغلغل بين طبقات القرنية. القرنية عامله زي الكتاب، ورقة فوق ورقة، تتغلغل بين هذه الطبقات وتخلي الطبقات تمسك في بعضها، تعمل روابط، كروس لينكس، بتزود الروابط، بتعمل تصلب، تخلي النسيج قوي، تعمل حاجه اسمها ستيفنينج، بننشف القرنيه كأن جدار حطيت فيه اسمنت. فبعد كده اطمن على ايه؟ على هذا الانسان. بنحط للانسان عدسه لاصقه على العينتين، بيطلع له قشره جديده بدل القشره اللي احنا شلناها خلال 4 أو 5 ايام. بنشيل العدسه اللاصقه من عينه بعد اسبوع، وكده نطمئن عادي. اذا دي اول خطوه المتفق عليه في العالم كله، اللي انا لازم اعمل له تثبيت. مراكز النحراوي للعيون والليزر، علاج ضغط العين المرتفع والمياه الزرقاء بكل أنواعها، وعبث الشبكية السكري التكاثري، وارتشاح وتحلل المقول السكري والشيخوخي. القاهرة 57 شارع جامعة الدول العربية بالمهندسين ومدن القناة. للحجز 05 وحايد 500 76 05 وحايد 500 42 05 وحايد 500 32. رقم التسجيل الضريبي 334-752-396. دكتور، يعني نرجع مرة أخرى إلى المراحل العلاج الأولية. المرأة الحامل هل يعني يمكن أن تخضع لهذا العلاج يا دكتور إذا كانت يعني مصابة بالقرنية المخروطية؟ طبعا هو ده سؤال مهم جدا. ان احنا اي بنت عندها شك في وجود قرنية مخروطية، احنا بننصحها انها تعمل عملية التثبيت قبل الحمل وقبل الزواج. يعني المهم قوي ان البنات كلهم انكشف على نظرهم، بالذات البنات اللي نظرها ضعيف، عشان لو اكتشفنا الحالة دي نعمل التثبيت قبل البنت ما تخش في الحمل، لان هو اثناء الحمل الحالة ممكن تتدهور. الاحوال الهرمونية اللي الست بتخش فيها بتخلي القرنية يبقى فيها مية كتير، تشرب مية، الانسجة بتعبي مية كتير، فممكن يخلي الحالة تتدهور. كتير من السيدات بيشتكوا من تدهور الابصار بعد الحمل والولادة، فنكشف عليهم نكتشف ان هي كان عندها قرنية مخروطية وما كانتش عارفة انها عندها قرنية مخروطية. بنقدر انها حتى لو عندها حمل نقدر نعمل لها التثبيت او نخلينا ننتظر شوية الا بعد الوضع. اهم حاجة انه يتعمل قبل قبل الزواج وقبل الحمل.
مراكز النحراوي للعيون والليزر. للحجز 05 وحايد 500 76 05 وحايد 500 42 05 وحايد 500 32. رقم التسجيل الضريبي 334 752 396. للعيون أسرار مع الليزر الأخضر والمياه الزرقاء. مع تحيات هالة سالم والمخرج علي عبد العال.